معلش الامتحان مش هاخدها مش يعني بس تأمين السوق يعني بالنسبة لنا الوقت خطه في الاول انا فاكر واحد فيكم يعملوا لي بس بتاع كنت مش بعمل حاجات ثانيه كنا هنصور حاجات ثانيه اي اسئله؟ لا مش مهم. اول نختار اليوم احنا خدنا انواع الصيانه انواع الصيانه خلصناها كلها وعلاقه الصيانه بالاصلاح وعرفنا ايه اللي بيأثر فيه هذا الخواطر الدراسيه مش صح برضه دلوقتي نعم حد كل الناس سجل اساميها عشان الشهادات سجل عشان الشهادات لا في ناس تسلم الناس الكبار دول خلي بالك خدنا انواع الصيانه وازاي نختار احسن نوع او احسن تكاليف تامين الصيانه باقل ما يمكن وإلى رقم الصيانه والاصلاح. خدنا الفوائد اللي بتبص على الصيانه والفوائد اللي انا ما اقدرش اجي اهميتها تقول ليه انا بقول لك الكلام ده؟ عشان ما يجيش في منطقه واحد لا في مصر يقول لك الحاجه بتطلع فيها ايه هو صلحها وهي اصلا مش هتصلح ما ينفعش يعني هو صلحها وتقعد سنه ولحد زي ما هو ما ينفعش تقول لها دي فوائد دي حاجات مثمره في المكن عشان تشيلها ارمي المكن اللي بره المكن دي وتهبل في الحاجه دي فوائد ان انا اقول لك ايه اللي ياثر في الانتاج ايه الفوائد الرئيسيه دول سته مفيش فيهم مراجعه الصيانه الانتاجيه الشامله تهتم قوي بالست فوائد دول وطبعا دول في الورقه من اهم حاجه في الصيانه الشامله ان انا اتغلب على الست فوائد الرئيسيه اللي موجودين عندي مهمين الفوائد المزمنه زي الطاقه كده نفسك وتتغلب عليها طب في خلل في الانتاج وفي معايير زي ما بنصنع فيه يعني بص بالنسبه للمعايير الناس اللي بنوين هنشرح كلام تمرين مش هخلصها مش هقول لك بسرعه يعني عشان برضه الناس اللي ما تعرفش سيجما 6 وسيجما الحاجات دي هيقبلوا منها ده محمد خش عارفين كلهم عارفين معروف اشرف ده بيقول عليه هو كان اللي فات بس انا قلبت كده يعني لفوق كده لو لف المحور ده هيطلع حدود التفاوت من هنا لهنا ادي ميول ده الخط الاس اللي انا عايزه هنا سيجما واحد زائد او ناقص واحد مثلا
زائد هنا ناقص 1 هنا زائد 1 لغايه سيجما 6. شوفوا المحل عامل ازاي؟ هنا عالي قوي، هنا اقل، هنا قوي خالص، هنا تقريبا بعد كده ده بيبقى موازي. النسبه اللي هنا تقريبا 97 و3%. هنا حاجه و80 هنا حاجه و80. طب ايه ده؟ ايه النقوصي ده؟ المنتج الاولاني في الحته دي المنطقه دي حدودها هنا ناقص 1 بيبقى منه حاجات هنا، في حاجات واحد هنا، في حاجات واحد هنا، في حاجات واحد هنا. الكلام ده حسب مقيس انا النهارده ده مقاسه مختلف. واضحه دي ولا واضح معظم ولا؟ اما تيجي تاخد النقط اللي جوه المقبوله مع كل طرف المحل ده محتويه ويطلع المحل التاني. ايه الفرق بين الاثنين؟ ده ياباني وده امريكي. تفهم من كده ايه؟ اليابان ما بتقبلش الجوده، مفيش حاجه زي فرنسا. اليابان بيهتموا بالجوده اقصى ما اقول في دول 100 قطعه ودول 100 قطعه. ال 100 قطعه دول موزعين على المحل ده. 100 قطعه هم في اليابان موزعين على المحل ده واطي يبقى ده عام. هم ال 100 قطعه هنا هم هنا بس الاكيورسي بتختلف. دول الدقه بتاعتهم واقعه في الرينج ديت، يعني دقه انتاج. تفهم المحل؟ المحل مهم جدا في ان انت بيشتغل معاك كويس قوي في مرحله تكراري وضبط الاحصاء الجوده وازاي تطلع الجوده، ازاي تعرف المعايير فين وايه اللي مش معيوب وايه اللي بره اللي مش معيوب. المحل بيطلع كل حاجات كلها. في حاجات بتعمل خرائط الجوده، في حاجات بيتعمل لها خرائط وبتتحلل. فلما اجي احلل شايفينه حر ولا متدارك؟ كده. سيجما 6 شوفوا المحل فين؟ بتطلع ايه؟ عندي في الوقت دي اعلى مفيش حاجه ما بعملهاش. طلع كرسي عاليه قوي قوي قوي. لا انت بقى بتصنع سيجما يبقى عندك عملت حاجات يعني والباقي ما عملتوش. واحد من ده عشان تفهمه كويس زي انتاج السيراميك مثلا. يقول لك فرز اول، فرز ثاني، فرز ثالث، فرز رابع. ده بيطلع من ايه؟ بيطلع من خط الجو. المنتج ماشي خش عليه اشعه معينه او حاجات معينه او تصميم معين او حسب مقيس الجوده بتاعته يقول ده جودته قد كده. يصنف بقى واحد او فرز ثاني او ثلاثه بقى. كل ما تطلع كده في معايير عن العمل الغلط. انت بتزود مهما زود الاكيورسي بتاع المنتج يعني اقللها يعني هو منتج رديء. اللبنيين زي ما انت شايف كل الحاجات بتاعتهم في نطاق النقطه الصغيره ما بيسمحش قوي بالتشتت في الانتاج. لكن على اي مقياس يطلع المحل نقوصي كده والمساحه بتاعت المحل ده بتساوي 1. المساحه بتاعت المحل بتساوي 1. واحد. بالك؟ فواضح المحل مهم قوي. نعم. محل طبيعي. محل طبيعي. اي حاجه تسميها المحل ده تشوف الجوده يطلع النقوصي ده اسمه محل نقوصي. او محل نقوصي. ما بقاش عارف التفصيل. اللبنيين بيهتموا ان هم المحل بتاعهم ما يبقاش رينج معاهم. بترجع بقى الامكانيات. شوف كل ما انت بتعوز تدخل المنتج في نطاق الصلاحيه كوست لازم تدفع فلوس. مفيش حاجه ببلاش. لازم تدفع فلوس. يعني ممكن تصلح مكنه عايز تغير مسمار ومش ممكن نستعمله كويس. انت اسمك كويس طيب اشتغل. خلي بالك
ففي حاجات بترجع. انت تدفع فلوس ولا لا؟ في ناس بيصلح حاجه ده ما بيصلحش ولا غير على طول. دي برضه شيء لو العامل ده ممكن يصلح تنسى ولا مش يصلح. امكانياته كده. زي واحد عنده عربيه اخرى وعربيه ملاكي. بتاع الملاكي لو بليه في العجله اليمين باظت بيغير الاثنين. لان خلاص عمر الافتراضي انتهى. الثاني على طول تعمل اسبوعين هيبدا. يلاقي دماغهم بقى الاثنين مع بعض. بتاع العقله ما يهمش يوم التكاليف تخش جيب. يجيب بليه واحده ويبقى يطلع بيها نظافه ويركبها تاني ممكن. يلاقيها نص ويركبها تاني. ما عندوش مشكله. في فرق بس ده سياسه التفكير. دي سياسه التفكير، ده المفكر ازاي عنده هدف، عايز فلوس. ولا اروح فين؟ انا اكون جوه شبيل الكون. لو كسر حتى فرد ضربت على جنب رصيف. انت راجل مسافر، لا يعني سلامتي في كل شيء. اجيب كوتش جديد واجيب حاجات جديده. سلامتي اهم من الفلوس من العربيه. سياسه التفكير بتاثر على اجراء السياسه، عمليات السياسه اللي بتعملها. يعني مفيش حاجه اسمها انا اغير ومفيش عندي تحيه ومش عارف مفيش كلام من ده. عشان تعمل الحاجات دي تغير المكنه كلها. صح انك تجيب حاجه جديده ما فيهاش كذا وما فيهاش كذا وما فيهاش كذا، هذا لان مش يحصل مش موجود. يعني من ضمن الحاجات اللي بيعملها مع مهندس الصيانه ده مش معاكم حته زي كده. لا الشركه رحت اشتغلت فيها هناك ما عندوش فكره، راجل معاه فلوس ومنكد ما يعرفش فكره اي حاجه. عايز مدير معدات، انا مدير معدات هاتوه رحنا نعمل اول حاجه يقولها لك مش دعوه بقى هتكسبني ايه؟ ايه اللي انا هستفيد بيه؟ انا لازم اكسب منك. لما تطلبوا قبل كده عمليه الشروط اللي انا عملتها وجبناها كسب مليون في صفقه واحده. مليون شويه كمان. لكن دي صفقات يعني حسب ظروفها. لكن في حاجات ممكن تعملها انت كراجل مهندس اول ما تخش شغلك. فقلت له انا هكسبك من الخردة اللي عندك. الخردة اللي عندك انا شركه كبيره عملاقه المعدات 5 سنين تتركن يجي 5 سنين معدات جديده والمعدات تطلع بالخير. فبتطلع تروح كامل فيه المعدات. اللي عمل حادثه بقى واللي محروقه واللي وقع فوق الجبل واللي اشكال والوان. الونش يشيل ويجي يرجع عندنا ساعه كبيره كده وبعد كده مازال يبيع. قلت له خلاص انا قال لي ازاي؟ قلت له ده شغلتي انا بقى. فاخترعت حاجه اسمها مستودع رجيع. مستودع رجيع. الحاجه اللي راجعه بره زي مخدة البلح كده. ايوه تمام على جوعه من فوق الجبل بس كده. المكنه سليم. الموتور سليم، الجو سليم، حاجه كل حاجه سليم. هي التطبيقات بتحتاج بس في الصيد اصلا خلاص. لكن الموتور ليه سليم. افك قائم كده. ووضبه كده ولو عايز حاجه اعملها له كده. ترانسميشن عقده، ديفرنس شيل وهكذا. عملنا مستودع كبير ونمسك المعدات. جبنا رحت الفلبين جبت ناس متخصصين في الحاجات دي وهم عملنا كذا تابعوا. يفك بحاجه يفك الديفرنس تتجدد توضح خش بلسته مكتوبه عندي كذا كذا في المستودع. خلاص عندي مثلا اكثر من 20 ورشه في على منطقه المملكه كتير من جنوبها وشمالها كتير. خلاص طلعت امر ممنوع حد يشتري قطعيه الا باللجوء لاداره المعدات. لازم يقول لك اشتري مطلوب اشتري ولا لا؟ على السيستم كله كمبيوتر. يقول له اوكي يقول له يحوله على المستوى الرجيع يقول له انا عندي مكنه بكره الصبح تكون عندي الصبح عربيه تبقى مخصوص تاخد موضوع يقعد جديد وجيب يقعد جديد وجيب جديد اللي هو مستعمل ده ما ياخدش منها حاجه. لا فكيت مكنه ولا ضيت مخرطه ولا فكيت ولا جبت سبيس ولا اي حاجه. كل اللي عملته ان انا استمر جبت تكاليف اما بيعها كده اكتر
اكتر من كاميرا المعده نفسها. يعني لما جبتها فتافين كده ما انا ببيعها دلوقتي المكنه بكام؟ بدل مثلا 60% من القيمه ولا عايز فلوس مكنه بكام مره؟ ب 4000 خدها ب 2000 دي بكذا خدها بكذا بيع يعني بيع المنتج بتاعك عشان ده بص ده هيتباع في الخطه دي فلوس انا بجيب فلوس بستخدمها. عملت ايه؟ يعني تستحدث حاجات تخليك تستفيد من كل حاجه اللي جنبك تستفيد بيه واللي ما ينفعش خالص يتعمل بيه مزاج ويتباع. بيبقى خد ده مش نافع. اما بكلمكم بعد كده بالست رجيع عندنا فلوس شرط الكلام ده بعمل ايه؟ وده بيروح فين؟ وده بيجي منين؟ فلوس شرط كويس قوي المعده بتتفصص اللي يتفك كل حاجه. يعني انت عندك النضاره وقعت اتكسرت وعندك نضاره مختلفه دي مكسوره من الدراع والثانيه مكسوره من الازاز. ما تقعدش تشتري نضاره يعني وحشه كده. تاخد ازاي ده ما فيهاش تنفس والتاني اطلع مصاصه كده مش فيها حاجه. ده اللي بيقع بقى. طب يقع ده او الكلام ده بيقع. ولا يعني انا ما بداتش معاكم مثال انا عايزك ازاي تعرف تفكر في حل مشكلات يعني الحاجات اللي دي موجوده في الكتب اللي هي الصيانه والحاجات دي لو هتلاقيها لكن عشان تعود الله بقى دي هي احنا عايزين نوصلها ازاي تعرف تفكر في الحاجه اللي موجوده معاك. واضح المعنى ده؟ مفهوم؟ مفهوم كويس يعني ولا؟